صباح الخير مشاهدينا وين ما كنتوا عم بتابعونا بلبنان وبكل انحاء العالم. حنوعدكم مع نيتشر، واليوم موضوعنا مع مارك انا طلبت منه عن الستريس. صباح الخير مارك. هاي. كلنا على اعصابنا، كل العالم بستريس. كيف بدنا نخفف شوي من هالستريس؟ بدك تعطينا، بدنا نحكي عن مينلي عن الاسنشال اويلز اللي عن كثير هيربس كمان. رح مثل ما عم تقولي انه في ستريس كبير. هلا اذا نحن بنسمي كثير كبير، اذا بنسمي بس البلانتات يلي عاده بيتاخذوا عالميا ضد الستريس، في كثير منهم ما رح فيهم يجيبون. فانا اللي عملته رح نقسم الحلقه لثلاثه، يعني رح نحكي شو هن الاسنشال اويلز يلي بيفيدوا للستريس، رح نحكي شو النباتات يلي موجودين ببيتنا او فينا نقطفهم وهيك، ورح نحكي عن الموجودين بالفرماشيه. فلانه كلنا عم نحكي عنه بالفيروسز، وهلا قصه الكورونا اهم شيء هي المناعه. والمناعه واذا في ستريس بتوطى المناعه. وتنربطهم مع اللي رانيا كانت عم تقوله اليوم الصبح، وحده من القصص انه نحن ما نكون ستريسي هو انه في ليستا فينا نعملها منهم كمان انه نزرع. يعني مزبط. اللي عنده مثلا جنينه حد بيته، عم نحكي مش عم نقول رح يظهروا هيك، او على بلكون، اذا هلا بهالفتره مثلا بيزرعوا بغيروا جو، الزرع بخلي الواحد يضله شويه بيسفول، يعني بخليه يكون عن جد ما في ستريس. وهي الفكره، يعني عندنا شغلتين نحن حاليا بدنا نشتغل عليهم كثير بالهواء الطلق كمان. اكيد بدنا نشتغل على شغلتين، واحده منهم هي انه نحن قد ما فينا نقوي مناعتنا، والثاني نخفف قد ما فينا الستريس، وهول النباتات فيهم يساعدوا. هلا انا ما بعرف اذا حطلعنا الوقت نقولهم كلهم، رح بلش بشغله نقول لهم للمشاهدين شو الاسنشال اويلز اللي فيهم يستعملون وكيف يستعملون. هلا اغلبيتهم الاسنشال اويلز اللي هن ضد الستريس بيتاخذوا اجمالا ديفيوزر بالبيوت او حتى على الجسم، مش لازم ناخذهم بالتم يعني. فهلا رح اعمل انا بعدين فيديو صغير بحطه عندي على السوشيال ميديا نحكي عن شو هن الاميونيتي بوستر بلانتس اللي هن لانه ريليتد. بس اذا عم نحكي اليوم عن الستريس، او اول شغله معروفه كثير هي اللافندر. اللافاند نحطها كديفيوزر، نشم ريحه اللافاند بتكون كثير منيحه. والشغله الثانيه واساسيه هي البخور، الفرانكنسنس. البخور كاسنشال اويل عم نحكي، ما عم نحكي عن البخور عادي. حتى البخور بالبيت كثير منيح كمان، كثير منيح يعني هيدا. بس عم نقول اسنشال اويل البخور مهمه جدا. بيرجع في عنا العطره او الجرانيوم كمان كثير مهمه. عندنا الورد الجوري والجاسمين يلي هول كاسنشال اويلز عم نحكي اكيد عنهم، كمان جدا مهمين كاسنشال اويل. وفي عنا نبته اسمها إيلانج كثير مشهوره حاليا كمان. مزبوط. فهول كمان بنقدر نستعملهم. هلا في منهم بركي اصعب يكون عنا اياهم بلبنان، مثل الكلاري سيج والميليسا، بس كمان هول كل المحلات المتخصصه فينا نشتريهم من وين ما كان، يعني في تقليد، في احسن شيء نشتريهم من مطارح متخصصه ومن فرماشيه وبس. يعني الاسنشال اويلز ما نشتريهم من غير هالمطارح لانه فيهم يكونوا كثير مزعبلين. في عندنا كمان البرغاموت، في عندنا البيزل، الحبق. يعني هول اللي انا سميتهم هن كاسنشال اويلز فينا بالبيت، يعني يعني حدا ستريسفول مثلا. لكن بنرجع بنعيد اللافندر وورد جوري، الروزا مثلا، يعني الكلاري سيج، عندنا الميليسا، عندنا الإيلانج، الجيرانيوم والبخور. في بعد غيرهم قلناهم يعني، بس هول هلا اللي عم يرجعوا على راسي. فهيدي كاسنشال اويلز، ان كان على الجسم، ان كان نشم ريحتهم. على الجسم كيف؟ ما فينا ندهن؟ في منهم في منهم لا، بس احسن نسال، لانه بتعرف الاسنشال اويلز يعني انا بفضل في منهم بيعملوا الرجي كمان. يعني الديفيوزر هي فيري سيف ميثود، وفي منهم اكيد على الجسم، بس دائما وي هاف تو ديليوتد مع شيء، يعني بنجيب مثل زيت نباتي بندوبه بنرجع بنحط على الجسم، او بنحط مي، او لا المي والاسنشال اويل نيفر ولا مره لازم نعملهم ميكسينج ولا مره. هلا حتى في ناس بالديفيوزر تبعهم هو في مي وبحطوا عليه، انا اي دونت ريكومند هيدا الشغله. شو لازم نحط بدل المي؟ ما لازم ابدا نحط مي، يعني الديفيوزرز اللي فيهم مي هن منهم احسن انواع، فلازم يكون في ديفيوزرز تشتغل على الكهرباء، في منهم أو لا في منهم انا عندي من زمان كان عندي في محل من فوق بنحط الاسنشال اويلز، من تحت بنولع شمعه. هيدا كثير منيح. الاهم هو انه ما نخلط اذا ما حطينا نقطه مي بتمسحي بعدين الريحه بتكون كثير قويه ومثل الحريق. خفف شوي وخفف النار، لانه فيك مش عم نقول لا، يعني في كثير من الديفيوزرز حتى تبع الفرماشيه بيجوا مع مي. بس الدراسات عم بتفرجي انه المي مع اسنشال اويل بتنزع الكاركترستيك تبعهم. يعني هن منهم نحن قلت لنا ما كنا عارفين. فهيدي بالنسبه لاول شغله. هلا ثاني شغله رح بس انا اخبر شغله مره تعلمتها بلبنان انا وعم بدرس، الخروب. هيدي شغله كثير هينه، في كثير بلدان هلا عم بقولها منا مثبته علميا تراديشنال. نعم. البذر تبع الخروب، يعني هو البذر هلا بنحط صوره، مش اللب، البذر مبينه. بكثير مناطق بلبنان بحطوا البذره بالفرن
يعني مثل كانه بحمصوها كيف بنحمص البن، وبيتناولوا الخروب للانتي ديبريشن وضد الستريس، البذر تبعها. سو هيدي كمان شيء تراديشنال مستعمل كثير بلبنان. هلا خلينا نروح على القصص العلميه ونقول انه نحن اللي عم نحكي عنهم هول البلانتات بنسميهم بلانت ادابتوجين. شو يعني؟ يعني الجسم لما يكون معرض للستريس بسبب كثير اخبار، فهو لازم يفرز موليكول يخليه يعمل جسمنا ادابتاسيون. اوكي. وفي نباتات بيساعدوا كثير بهذا الشيء، وهول كثير عم نسمع عنهم هلا وين ما كان، اساميهم صعبه مشان هيك كتبتهم، وهول ما بينجابوا غير تقريبا من الفرماشيات ومن المطارح المتخصصه، مثل وحده من اهمهم. يعني اذا بتسالني شو بركه من اهم بلانتات ادابتوجين اسمها الروديولا او راديول كمان بيقولوا لها. هيدي النبته في منها حبوب ولا بس إشان؟ بس بيلز. ما بتنجاب. هيدا هون بطلنا بنحكي عن الاسنشال اويلز هلا ابدا. سو هيدي صورتها للنبته. هي ما موجوده بلبنان، بس هلا موجوده كثير بالفرماشيات. يعني الراديولا هي بلانت ادابتوجين انتي ستريس مهمه كثير. هلا في ناس لما ياخذوها بالليل بيقلقوا، يعني بليز يقروا كثير، يعني ما فينا نوصل كل الافكار عنهم عن استعمالاتهم قبل ما يستعملوهم. لازم نسال دائما قبل ما نشتري، يحكوا مع حكمه، يحكوا مع ناس متخصصه، يسالوا الفرماشانه. يعني كثير مهم لانه مش كل حدا في ياخذ حياه لشيء. والراديولا دونك في ناس تعمل قلق عندهم. وفي شغله مهمه بالراديولا اللي عندهم بانيك اتاك، هي واحده من اهم النباتات بالعالم عليها، في كثير دراسات على الراديولا. عم نسمع كمان على نبته كثير هلا كل العالم صار عندهم بانيك اتاك. بس انه هلا كثير عم بيحكوا هيدا النبته بحكي عنها الاشواغندا. قصد حطيت اشواغندا وفوق هيمالايا واخبار وهيك، لانه هيدي هلا عم يحكوا عنها وين ما كان دوره تيلي بتسمع اشواغندا. اللي بضحك بالفكره انه هي موجوده بلبنان بالطبيعه ما حدا باله فيها. فعم نشتريها ببلاوي بيلز وهيدا بلبنان موجوده بالطبيعه ما حدا بيعملها. هلا انا بنصحهم اكيد يشتروها من الفرماشيه لانه معموله. وحتى اذا شفنا بالطبيعه كيف نستعمل اكزاكتلي ما نعرفها، وكيف بدنا نستعمل صح ننشفهم. بس عم بضحكون اللي بيحكوا عن النبات، انه صار في كثير خبر عن النبات انه بس من برا. انه هيدي بلانت رهيبه وجاي من برا واخبار، وبخبروك من اي عائله هي. وهي هيدي نبته من عائله البندوره والباذنجان، موجوده وين ما كان بلبنان بالطبيعه. اصلا هي بلانت كوزموبوليت في منها وين ما كان، بس نحن ما بنعرفها. اوكي. هيدي دونك الاشواغندا كمان هلا كثير مهمه كنبته كمان 100%. اوكي. عم نحكي على الاسامي الصعبه الهول لانه عن موجودين. لشو بتنفع الاشواغندا؟ انتي ستريس هي. هلا كمان تنفع كثير عند النساء اكثر. يعني في كثير دراسات على الموضوع. عندها كثير هول النباتات عندهم كثير فوائد، بس نحن اليوم عم نفوكس على هذا الشيء. بعدين عندنا الشيساندرا، هلا كمان بنشوف اسمها مكتوب. هيدا نبته كمان. يعني هول اول ثلاثه حضرتهم هن النباتات اللي بنسميهم يعني مثل ما قلت ادابتوجين او حتى يعني ضد الاسترس وهيك. الشيساندرا هي واحده منهم. هلا بنحط صورتها حيه مبينه. هلا هيدي الشكل كيف هي للنبته، بس هي في منها بلبنان؟ نو هول نباتات بالاول نقيتهم هن بس بنجيبوا حصريا من الفرماشيات كرمال الستريس وهيك. هلا في كمان عندنا الجينسنج. نحن كثير عم ننحل حلقات عنه للجينسنج. الجينسنج بيتاخذ كتيب، بيتاخذ كبيلز، بيتاخذ بهالطرق كلها. هول كمان من النباتات المشهوره كثير. والجينسنج زياده كمان هو اميونيتي بوستر وعنده كثير فوائد اصلا طبيه. وعندنا بالقصص يلي صعب يكونوا يعني لبنانيات جريفونيا. كمان واحدة من أهم النباتات. أبداً. هي حطيت صورتها يعني هيك شوي بتشبه، بلا ما نقول أحسن ما يغلبته. هيدي فيها كتير إنه بتشبه السيروتونين كيف تشتغل وهيك يعني. هلا عندنا النباتات اللي في فترة يعني كل الناس تعرفها. هيدي فاليريان يلي هي زيادة. هي موجودة من زمان كمان حبوب بيلز 100%، بس منا لبنانية كمان. يعني الناس اللي بيشوفوا فاليريان بالطبيعة مش هيدا السبيشيز هي ذاتها. هي بياخدوها يناموا كمان 100%. في كتير منهم لهول النباتات بفيدوا اجمالا كمان ككلمات. هلا اللي هلا رح نقولهم هن النباتات على يعني مين ما كان حدا عم يحضرنا هلا وين ما يكون بالضيعه مش قادر ينزل على الفرماشيه في يستعمل بلانتات رح نقولهم هلا. واحده منهم هي الزعرور. اوكي. الزعرور من اهم بلانتات مروقه كلمات، وهي حسب كل الدراسات بنسميها لا بلانت دو كور بار اكسلانس. يعني هي نبته القلب. اللي عندهم دقات قلب زياده هيك بياخذوا الزعرور. بس ينتبهوا المشاهدين، مش فواكه الزعرور، بياخدوا بس الورقه والزهر. الورقه والزهر من الزعرور. كيف شو بنعمل؟ او بنشتريهم او بننقعهم يعني بنشربهم تيزان، او حتى فينا نروح على الفرماشيه نشتري بيلز بنسميهم اسمها هاوسورن اكستراكت او اوبيبين. هيك بيكون مكتوب اسمها لزعرور. هيدي الطريقتين، بس فينا نقطف اكيد دغري الورق والزهور ونستعملهم.
عندنا الحبق، كل العالم عندها حبق. الحبق كمان هو كتير بروق، فينا ناكل حبق كمان. فينا ناكل حبق بس تيفيد اكثر، فينا نستعمل اسنشال اويلز. الحبق مثلا هي انتي ميجران، فينا نحطها على الفورهيد ونفرك، فينا نشربهم تيزان. الحبق كمان مهم كتير، هي بتروق يعني. هلا في كثير اشخاص بلبنان عندهم الباسيفلورا، هيدي كمان فينا نستعملها. الباسيفلورا هي من اهم نباتات بالعالم كرمال كبلانت سيداتيف مروق او انتي ستريس. بس كمان ينتبهوا، ما عم نحكي عن الفواكه، اوكي، عم نحكي عن الزهره والورق. فهيدي موجوده وين ما كان عندنا اياها، فينا كمان نشربهم. بس هيك هلا اليوم الناس مش عم تظهر كثير، بس عاده هيدي البلانت بتتاخذ كبلانت ضد الهانج اوفر، يعني اللي بيشربوا الكحول عندهم طول نهار وجع راس كثير قوي. كمان الباسيفلورا هي تقريبا الاهم فيها. هلا عم شوف كوكليكو وين ما كان بالطبيعه. الكوكليكو لازم يعرفوا هيدا شغله كثير مهمه. عاده نحبها كزهره بالطبيعه، بس ما بعرف انه فينا نستعملها. يعني البيتال تبع الكوكليكو فينا نقطفهم نجففهم. اكيد كل شيء عم بقوله ينتبهوا ما يكون من مطرح ملوث يعني. اكيد. فهيدا الحلو فيها صعب شوي. الحلو فيها للكوكليكو انه بالمانيا صار في دراسه انه في كثير ناس ما بحبوا يعطوا بلانتات لاولادهم، لانه بخافوا من الافات تبعهم، خاصه اذا انتي ستريس ومنومه وهيك. هيدي بسموها مايلد سيداتيف، يعني بتروق بس هي يعني دوز خفيفه تبعها. اوكي. فبيعطوها لاولاد صغار كتيزان كمروي، او ضد الاولاد اللي كثير اجيتي ودائما هيك هايبر بيعطوا الكوكليكو كمان منهم. هلا النبته الثانيه اللي رحتها هي موجوده بلبنان بالطبيعه، بس نحن ما بنعرف انه هي ذاتها. اسمها، مشان هيك حطيت كل اسامي، لانه بالفرماشيات بغنجوها SJW. حطيت لانه هي اسمها سين جونز وورت، يعني هي تيلول، عشبه التيلول اسمها بالعربي. هلا اللي بيعرفها لانه موجوده وين ما كان بالضيعه بلبنان، هيدي فينا نشتريها بالفرماشيات، حبوب بيلز، وفينا نقطفها اذا بنعرف. ليكي هيدا اللي بس تشوفي، كنت عم بقرا ارتكل اسمه خوزاك وناتشورال 100%، يعني تشوفي كيف بقارنوا الاستعمال تبعها. كمان الميل بيرتوي او SJW هي وحده من النباتات اللي كثير بتروق يعني. في عنا ليك يعني تشوفي قد ايه في هلا حاليا حدا عم يحضرنا يسمع شغله منهم في بلشوا يستعملوها على رواق. هول they are very safe plants يعني. في التيال يلي بلبنان ما انه تيزان بس هي كمان تيزان مروقه وحتى بتنيم يعني. كمان مهم كثير فيها تنشرب تيزان. وعندنا الكامومي، بس ينتبهوا حطيت بس عندنا ستريس قد ما قوي ما بنعرف شو بدنا نعمل فتره ولازم تقطع. ليك اهم شيء بهالقصص انه ما نستعملهم كيف ما كان. التيزان ماشي الحال، بس البيلز ما نستعملهم نحن وعم ناخذ كمان ادويه، مش كذا نوع كمان ونسال دائما الحكمه وهيك يعني. مش انه يلا هول يعني ما حدا يفكر انه طبيعيه يعني سيف يعني. هلا هيدي كمان شغله مهمه يعني رح نحكي عنها، بس مش الكل في يجيبوها بلبنان، يلي هي الاوبلون او الاوهوبس اسمها بالعربي، بنسميها حشيشه الدينار او الجنجل. هيدي هي البلانت اللي بتعطي طعمه البيره، مشان هيك عاده رح ارجع حتى الاسم. اسمها او هوبس او اوبلون، يعني هوبس بالانجليزي اوبلون بالفرنساوي. عادة اللي بيشربوا بيرة بتنيم البيرة معروفة يعني. هو لأنه فيها هيدا البلانت. بأوروبا فينا نشتري هيك شيء مخدة اسمها اورييه على فلور دوبلون، يلي هي الاوبلون عاده يعني هي مثل مخده، اوكي، جواتها بيكون في لافندر واوبلون سوا، ولما نشم روايح اللافندر والاوبلون يلي رح ارجع اقول اسمه بنروق 100%. مشان هيك اصلا فينا نزيد نقطتين اسنشال اويل لافندر على الاوريه كمان بتخلينا ننام. انا عندي بالبيت اخذت من عندك، لازم نزيد يمكن. بس اكيد مش يعني انتبهي ان هي بتنيم، يعني مش مثلا حدا عم بيسوق، هلا ما حدا عم بيسوق، بس لا انه على المخده، على المخده قبل النوم. فكمان اللافندر والاوبلون هن من البلانتات اللي كثير كمان بيروقوا وانتي ستريس. في عنا اخر نبته لليوم يلي هي نبته موجوده وين ما كان بلبنان، بس المشكل انه مشان هيك حطيت صورتها، لانه حسب كل ضيعه بتسميها اسامي كثير مختلفه. فالميليسا او ليمون بالم هي معروفه، بتطلع تقريبا حد المي بالفاي بلبنان. هي كمان من اهم بلانتات مروقه. هيدي صورتها هيك عن قريب، وهون في ناس بيشبهوها للنعنع، هي ما كثير بتشبه لها بس تيشوفوا كيف هي. كمان هيدي من اهم بلانتات بالعالم بتروق 100%. اوكي. هيدي هول هن يعني جربنا نقول لهم اي هن التيزان، اي هن البيلز، واي هن كاسنشال اويلز. انا مثلا اسنشال اويلز بحبهم كثير يعني. انا كمان عندهم مفعول قوي، بيعطوا ريحه حلوه بالبيت وبيساعدونا كمان لنروق نشتغل على اميونيتي بوستر، ونشتغل على البلانتات اللي بتروق وانتي ستريس.
رح اعمل فيديو في صغير شيء لانه في كثير عم كمان بيسالونا عنه. بيعقم اذا حتى هلا هون صرنا صرنا صح، هون صرنا بدنا نروح على بلانتات ثانيين مثل مثلا تي تري، الاوكاليبتوس، رافنسارا، هول كثير بيعقموا كاسنشال اويلز. يعني لازم نعمل كذا حلقه 100%. اكيد نستفيد يا من بركي ان هالاسنشال شاء الله اويلز. الثلاثه. من الله راد. هاف ا نايس ويكند مارك. لإلك كمان. مشاهدينا وقفه ونتابع.